يكرمك يا ابو معتصم. واشرف بوجودي بين شرفاء رابعه العدويه يعني، وان شاء الله يعني مستمرين الى ان تعود الحقوق ويعود الزعيم محمد مرسي الى مكانه الطبيعيه باذن الله عز وجل. ان شاء الله بنعرض على الاول بس عايزين نعرف الخيمه دي خاصه ببلد ايه او احنا برضو لنا الشرف ان احنا قريه الباشمهندس محمد خيرت الشاطر. نسال الله عز وجل له الحريه ولجميع شرفاء هذا الوطن، ويعني نقول للجميع آن لهذا الفارس ان ياخذ حقه وينزل منزلته، وهذا ما نتمناه في مصرنا الحبيبه لهذا الباشمهندس. ان شاء الله هنا شرفاء القريه موجودين، وكثير من ابناء القريه، قريه كفر الترع القديم، مركز شربين، محافظه الدقهليه. طب عايزين نعرف من حضرتك بقى ايه فكره المروحه دي وايه اللي انتوا عاملينه فيها ده؟ احنا مش فاهمين. ببساطه خالص احنا ان شاء الله ناويين مستمرين الى ان يشاء الله عز وجل وبراحتنا خالص، فاحنا بنتغلب على الظروف المحيطه. الجو الان حر امبارح والنهارده، صممنا تكييف بسيط، جبنا المروحه وعندنا ميه بتلج بتمشي في خرطوم، الخرطوم ماشي بينزل بالراحه خالص بشكل ضيق هنا، وطول ما الميه ماشيه، الميه الساقعه اللي فيها تلج والمروحه شغاله بتطلع الهواء بشكل بارد زي ما انتم شايفين كده. مجرد ما بنقفل الخيمه بتحس انك قاعد في خيمه مكيفه جدا وبشكل عال. وان شاء الله هنصمم تكييف حر ان شاء الله للايام اللي جايه لو طولنا، مفيش مشكله خالص يعني. طب هي الفكره دي من ابناء القريه من هنا ولا في لا دول اصدقائنا، كان هنا صاحب لنا ان شاء الله وقالها لنا، وانا رحت على الفور وجبت الخامات ببساطه خالص زي ما انت شايف كده، ازازه صودا ونفذناها بخرطوم بسيط وبادوات بسيطه، لكن هي الفكره موجوده من زمان، دي فكره المكيف الاساسيه يعني. طيب هل الهدف من المكيف ده انك الجو يبقى في الخيمه يعني تتغلب على الحر بس، ولا ليه دلالات تانية احنا مش فاهمين؟ لا، دلالته ان مهما تقابلنا من صعوبات احنا مكملين وهنتغلب على الصعوبات مهما قابلنا وبأي شكل، وقاعدين ومستمرين وصامدين الى ان يشاء الله عز وجل، الى ان يأذن الله عز وجل بالنصر، ومتأكدين ان الرئيس مرسي راجع ولن يعود رئيس، سيعود زعيم للعالم يسير وراءه من الهند من المحيط الى الخليج كما نقول. طيب رسالة توجهها للسلطات القائمة في الوقت الحالي من رئيس لوزراء، لرئيس وزراء، لوزير داخلية، لقائد عام للقوات المسلحة، تقول لهم ايه؟ عن اي اناس تحدثنا؟ انا لا اعترف بهذه الاشياء تماما. ان ليس لي الا رئيس، الا الرئيس محمد مرسي، ليس لي وزير دفاع حاليا موجود انسان شخص خائن، ليس لي رئيس وزراء، كلهم يعني شويه اراجوزات محطوطين بكراتين كما نشرت مجله امريكيه انهم مجرد يعني قرود وكلاب في ايدي السلطات الامريكيه، ليس اكثر ولا. ليس لي رئيس الا الزعيم محمد مرسي عيسى العياط.